مش بحب اجاوب عن نوعية الاسئلة دي كتير، بس السؤال ده جالي كذا مرة فهقوله للناس. انا عارفة، انا اعرف ازاي هو بيضحك عليا ولا لا. انا عارفة ان احنا بنسأل السؤال ده من كتر التوهة، من كتر ما انا مش فاهمة اعمل ايه، او انا مش فاهم انا اعمل ايه، مش فاهم الشخص ده بيحبني ولا لا، مش عارفة ابرر تصرفاته لنفسي. يعني محتاجة اهدى، محتاجة ارتاح. بمنتهى البساطة، بيضحك عليك او ما بيضحكش عليك، الشخص اللي انت معاه، لو انت في علاقة بتؤدي ان انت مش مبسوط. واحنا ايه الهدف من العلاقة اصلا؟ ان احنا نكون مبسوطين، ان احنا نكمل بعض، ان احنا ندعم بعض، ان احنا نكون محتاجين للاهتمام نلاقيه، محتاجين للدعم، محتاج حد وانا تعبان يقف جنبي، محتاج حد في وقت ضعفي يقويني، محتاج حد يشاور لي على عيوبي ببساطة ويقولها لي. لو انا باخد الحد الادنى من النجاح 50% ولا 60% من الاحتياجات في العلاقة دي، قادر يديني هو العلاقة دي، اكيد ما بيضحكش عليا، اكيد قادر يدي شوية. لكن لو هو ادهني في الاول عشان يصطادني ويجيبني عنده ويعلقني بيه، وبعد كده رماني على اخر دراعه باي حجة ايا كانت بلا مقدمات، والموضوع ده زايد اكتر من شهر، انت قدام شخص كذاب ونصاب وافاق، وحط تحتها مليون اي حاجة انت عاوزها. مش بيضحك عليك، بس هو ممكن تبقى مريض. في ناس بتبقى عندها مرض من كتر ما قابلت رفض في الحياة، بيبقى بيصطاد فريسة، ان كان راجل او ست، يصطاد فريسة يعمل حواليها شبكة، على ما تحسسه بالاهتمام والحب والامان يبتدي يرميها على اخر دراعه. ده شكل من الاشكال. وفي شكل تاني اللي احنا قلنا عليه قبل كده برضه، هو نوع من انواع الاضطرابات. هو ده اشخاصهم اللي انا قلت عليه، اللي هو يعني اهله وهو صغير حصل له صدمات طفوله، ما بيعرفش مشاعر الحب والاهتمام، فلما بيلاقي نفسه داخل في علاقة فيها حب واهتمام وامان وسلام، هو اتربى على الضغط والخوف والقلق والتوتر، وده شرحناه في فيديو قبل كده، فهو هيميل للعلاقات دي. لكن العلاقة اللي بالشكل ده اكيد وراها فخ، اكيد الشخص ده مش مظبوط، هيبتدي ينسحب انسحاب تام منها. ايا كان الشخص انسحب من حياتك بلا مقدمات بلا اسباب، او الشخص ابتدى ما يديلكش احتياجاتك، في الحالتين انت قدام شخص اكيد في الاول كان يا بيضحك عليك يا بيضحك على نفسه، فاطلعوا من العلاقة.